بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم غنبداو الدرس تاع les règlements. اللي هو les règlements هما كيفاش كت comptabiliser الدخول تاع الفلوس والخروج تاع الفلوس. هنا اليوم غنتعلمو كيفاش ن comptabiliser يو الدخول تاع الفلوس في la caisse والخروج تاع الفلوس من la caisse، الدخول تاع الفلوس في la banque، الخروج من الفلوس تاع la banque. Donc la caisse ما كتبدلش، بحال ال S1، بحال ال S1. دخلوا الفلوس في la caisse كتحطها في ال débit، خرجوا الفلوس من la caisse كتحطها في الكريدي. هادي الا دخلوا الفلوس في la caisse. هنا الا خرجوا الفلوس من la caisse عادي ما كيتبدلش، ماشي بحال la banque. La banque من S1 ل S2 كتبدل، خصوصا غير في حاجه وحده، في la réception ديال chèque par une entreprise. الا جاك شيك ما كتحطش في ال S1. فاش كان كيجيك شيك اش كدير؟ كتحط la banque في ال débit، كتبقى خدام. انا كتحط ال compte واش vente de marchandises ولا client ولا شي حاجه بحال هكا، كتحطو هنايا. اللي دابا قالك مبقاتش بحال ما هكا. قالك كاينين des étapes في la réception ديال الشيك. في la réception ديال الشيك، اول étape، une fois est passé، يجيك الشيك في يدك. Une fois يجيك الشيك في يدك، المهم نرسمو ايد. Une fois يجيك الشيك في يدك خاصك تكتب هاد ال comptabilisation، تكتب chèque en portefeuille، chèque en portefeuille في ال débit. زعما راه جاك، في بلاصه ما تكتب بونك تكتب chèque en portefeuille. وهنا تكتب البلاصه منين جاك، واش كنتي كتسال شي client وعطاه لك، ولا بعتي وجاك هاد الشيك، على حساب. المهم حنا ما كنتسوقوش هنايا منين جا. هنا على حساب التمرين وعلى حساب الظروف، واش client ولا vente ولا شي حاجه اخرى. المهم اهم حاجه هي une fois تشد شيك في يدك خاصك تكتب chèque en portefeuille، chèque réception ديال chèque. Une fois تشدو في يدك تكتب chèque en portefeuille. من بعد فاش تشدو في يدك اش غتمشي ديرو؟ غتمشي تعطيه la banque باش يتصرف ولا يدوزوه لك في ال compte bancaire تاع الشركه تاعك. هنا فاش كتمشي la présentation à l'encaissement، une fois فاش كتمشي عند la banque كتقول لهم هاكو هاد الشيك حطوه لي في ال compte bancaire تاعي. هنا خاصك دوز واحد l'opération اخرى، دوز لواحد الكتابه اخرى، هي هذاك ال chèque en portefeuille اللي كان عندك في ال débit كت créditer باش يت annula، زعما راه ما بقاش عندك، باش في ال grand livre يت annula. المهم كتحطو في الكريدي، هذاك اللي في ال débit تحطو في الكريدي، وتحط compte اخر اللي هو chèque à l'encaissement، اللي ال compte اللي السميه تاعو هو 5112، الاخر سميتو 5111، ربعة تاع الوحدات. المهم تلقاو في ال plan comptable. Une fois تمشي ت présenter à l'encaissement، تقول لهم شوفوا هاكو دوزو لي هاد ال chèque ال compte bancaire تاع الشركه. هنا خاصك تكتب هاد الكتابه. من بعد une fois يدوزو لك هذيك ال chèque bancaire، chèque ال compte bancaire تاع الشركه، خاصك تكتب كتابه اخرى. تكتب هنا la banque وتكتب هنا chèque à l'encaissement. هذاك اللي كتبتي هنايا débit يتي هنا غت créditer. هنا تكتب نفس ال montant، نفس ال montant ما كيتبدلش من هنا لهنا، نفس ال montant كيبقى. المهم غير كيفاش المراحل كيفاش كيدوز. Une fois كتشدو كتكتب هنا ال chèque en portefeuille، وهنا تكتب منين جاك، واش client ولا vente de marchandises ولا شي حاجه بحال هكا. من بعد une fois كتمشي ت présenter ه la banque باش يدوزو لك هداك ال chèque ال compte bancaire تاعك، خاصك تكتب هاد الكتابه chèque à l'encaissement، chèque en portefeuille. Une fois يدوز لك هذاك الشيك، يدوز لك في ال compte bancaire تاعك، تولي شحال ال compte bancaire تلقاه داز، هذيك الساعه كتكتب هنا بونك، زعما ولا في la banque تاعي، في ال compte bancaire تاعي. هنا chèque à l'encaissement، هنا صافي كيت crédite. المهم هادو هما المراحل اللي خاصكم تعرفوا. هادي بالنسبه الى انت خدتي الشيك. الى انت عطيتي الشيك ما كتبدلش على ال S1، ما كتبدلش. الى عطيتي الشيك فين كتحط؟ كتحط la banque هنا في الكريدي، وكتشوف هنايا واش achat de marchandises ولا شوف على حساب les opérations اللي عندك. هنا ما كيتبدلش. الحاجه الوحيده اللي كتبدل في les règlements من ال S1 لل S2 هي la réception ديال الشيك. الا انت شديتي شيك صافي هنا خاصك تطبق هاد المراحل. اما الا انت عطيتي شيك راك كتحط البنك في الكريدي وسالينا. هادشي اللي كاين في les règlements في la caisse la banque. نتمنى تكونوا فهمتوا. partagez مع صحابكم باش هما يفهموا، و الا كان عندكم شي اسئله postez هم. نجاوبكم ان شاء الله. وديروا j'aime وتابوناو وشكرا.